شوية الناس رابطه انه اني انفصلت الخميس، تزوجت الجمعة الصبح. اي بنت الحلال، اعطيني الاشكال، قولي لي الناس ايش فاهمه. الناس هيج فاهمه انه اني طلقت بفلان يوم، تزوجت بعده ب 24 ساعة. والحقيقة شنو؟ الحقيقة اني صار لي سنتين وشوية منفصلة. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغله هاي. يسوي هو شنو يسوي؟ شنو يسوي؟ يلا استغفريني بس. بدت الهجمة حول زواجي أول ما نشرت إيد زوجي يمي. okay، وشنو كان اعتراض الناس؟ أنت خاينة وأنت مو زينة وأنت sorry بلا أخلاق وأنت اللي ها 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 يا معود.